à tous, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo, comment faire des pommes de terre à la sauce tomate dans le four. Donc pour cela, il nous faudra des pommes de terre, de l'ail, des feuilles de laurier, des tomates, des poivrons multicolores, des champignons, du beurre, de l'huile, du sel, de l'herbe de Provence. بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غنصوب واحد الشهيوة اليوم تاع بطاطا بلا صوص طوماط غنديروها في الفور ان شاء الله الرحمن الرحيم في الفران. دونك في هذا الشيء غادي نحتاجو باذن الله شويه تاع بطاطا، شويه تاع مطيشه، الفلفله فيها الوان الخضار والحمر والصفر، شويه ديال الشامبينيون، شويه ديال الثومه وورقه سيدنا موسى، شويه الملحه، لاغ دو بروفونس اللي هو اليازير، فيه شويه ديال اليازير وفيه شويه ديال الزعتر وفيه شويه ديال البازيليك. هنا غنحتاجو زيت العود وشويه ديال الزبده. نبدا على بركه الله. دونك في الاول ان شاء الله غادي نديرو البطاطا هي الاولى فيت في واحد شويه لاغ دو بروفونس، نزيدو على الملحه شويه ديال الملحه ونديرو الماء سخون. تفهمتني. هادشي كنديروه باش نسلقو بطاطا. Donc là, dans la casserole, on a mis exactement de l'eau bouillante, de l'herbe de Provence, du sel. فوالا من بعد نديرو هاد الكسكاس باش نبخرو بطاطا. نديروها ديريكت هنا. فوالا انا مبخرة كتجيني احسن من مسلوقة، كتجي زوينة. ومن بعد نسدو عليها. دونك بالنسبة للبطاطا كملات. نجيو دونك بالنسبة لاصوص طوماط غنديرو زيت العود، شويه ديال الزبده كتعطي واحد لوغو زوين، منساوش الملحه، الثومه والوراق تاع سيدنا موسى، صوص طوماط. كلشي كنديروه في ضربه واحده. نزيدو عليها سيدي هاد الفليفله، ومن بعد اكوتي نديرو لي شامبينيون ديالنا. دونك هادشي كامل كما شفتو 2 دقائق 3 دقائق. الحمد لله والشكر لله. Donc on a mis, pour la sauce, on a mis de la feuille de laurier, de l'huile, du beurre, du sel. Et là, on va laisser mijoter tout ça. On ajoute un peu de l'herbe de Provence. Ça y est. Ben. Donc là, on va laisser mijoter notre sauce. Voilà. Et juste à côté, 25 minutes, on va laisser 25 25 minutes à cuire les pommes de terre à vapeur. Voilà. Donc à tout à l'heure. À tout à l'heure, on se retrouvera. Comme vous le voyez, là, on est en train de mijoter notre sauce. Et là, l'odeur, elles sont trop bons. Truc de malade. هو تحيد العطريه سلمى وديريها الاعشاب. الريحه ما نعاودكش، المذاق ما شاء الله تبارك الله. دونك نخليوها هكا على خاطرها تتشرب وكتقاد، ومن بعد نرجعوا باذن الله سبحانه وتعالى. Avant de mettre notre sauce et les pommes de terre, on va beurrer tout d'abord notre moule avec du beurre. دونك قبل ما نديروا لاصوص ديالنا وبطاطا ندهنوا لامون ديالنا بالزبده. Donc, comme vous le voyez, notre sauce, elle a bien cuit, comme vous le voyez, machallah, et notre pomme de terre aussi. Donc là, on a préparé déjà notre moule, comme vous le voyez, on l'a déjà beurré, et on a coupé la mozzarella en forme de rondelle. Rondelle, merci papa. Et on a besoin aussi de fromage râpé. Voilà. كما قالت سلمى الحمد لله التشرميله هي طابت مزيان، البطاطا راهي موجوده مبخره مزيان، الموزاريلا قطعناها على شكل دائري، ونبداو على بركه الله. دونك هادو نخليهم حتى الاخر. هاد لي في ديال سيدنا موسى نخليهم حتى الاخر ونديرهم الفوق.
فوالا واحد شويه هكا. ومن بعد نفرشوا البطاطا ديالنا. فوالا سلمى كوم صح. حنا دابا درنا لاصوص ديالنا الحمد لله. كما شفتوا في الاول درنا شويه ديال لاصوص، زدنا بطاطا، عاود درنا لاصوص، عاود زدنا بطاطا، ومن الاخر اللي بقى لينا زدنا من الفوق. دابا نفرشوا الموزاريلا، ما نديروهاش على بطاطا باش يديكور شويه زوين حتى هو. Cette recette, elle ressemble comme un gratin, si vous l'avez remarqué. وي مي الكغاتان كيبغي البشاميل ويبغي نو ماشي كغاتان سما، الكغاتان كيبغي البشاميل ولا يبغي الكريم فريش مع البيض، فهمت؟ هادي لا، هادي سامبل، هادي الخضر عندك في الدار ديرها بحال هكا شويه ديال الفرماج، الله يجعل البركه، فهمتي؟ ونزينوها بواحد الورقه تاع سيدنا موسى، يعني ماشي ضروري انت يكون عندك البشاميل ولا كريم فريش ولا، فهمتيني؟ صافي دابا ندير واحد شويه خفيفه، واحد لا داكشي خفيف ماشي شي، فهمتي؟ باش ما نخسروش، باش يبان اش كاين في هاد لاروسيت ديالنا، فهمتيني؟ والله يجعل البركه، باسكو هاد الموزاريلا كتذوب من بعد في الفران بحال الفرماج. وراه فرماج هي. يلا ندخلو دابا للفران ان شاء الله. Donc là, on va la rentrer au four et on se retrouvera quand tout sera cuit. ان شاء الله الرحمن الرحيم. هانتوما اخوتي خواتاتي لا توش فينا الحمد لله، دخلناهم الفور، دخلوا تقريبا دخلناهم على 200 درجه حتى حمار شويه الفرomage، خدا لا كولور، باسكو داكشي كامل راه كان طيب، حنا كندخلوا الفران غير باش ياخذ لا كولور. من بعد بان ليا خدا لا كولور خرجتو تقريبا واحد ربع ساعه بحال هكاك تقريبا. دونك تقدروا تاكلوه هكا بوحدها، تحطوه في طبيسيلكم تاكلوه، ولا بغيتو ديروا معاهم شي خبيزات بحال هادو ما شاء الله، حتى شي نهار ونديرهم لكم. هاد الخبيزات هادو تا هما راه كيجيو ما شاء الله تبارك الله، شي نهار نديرهم لكم ان شاء الله، ساهلين وبنان. دونك لما يخرجوا من الفران درت عليهم شويه ديال الثومه وشويه ديال الربيع اللي هو كارم، وشويه البصله كارمه، وشويه ديال زيت العود، رشيتهم بزيت العود. وراه ما نعاود لكمش المذاق، راه ما شاء الله تبارك الله، يعني ماشي بزز منكم ديروا معاه دجاج ولا اي حاجه، صافي غير الخضار ودخل الفران وتبرعوا ليا مع راسكم. اش تقول شي حاجه لاله سلمى؟ Donc voilà notre recette des pommes de terre à la sauce tomate cuit au four. Donc c'est très facile à réaliser chez vous en cas de panique, vous avez rien chez vous. Cette recette est faite pour vous. Donc n'oubliez pas de liker, commenter, partager, ça nous fait toujours plaisir. Si vous avez d'autres recettes à nous proposer, dites-le nous en commentaire. Et n'oubliez pas d'aller checker notre Instagram qui s'affichera en barre d'infos. Allez, فطوركم شهي ان شاء الله وبالصحه والراحه، ورمضان مبارك سعيد، واستودعكم الله الى فيديو اخر ان شاء الله الرحمن الرحيم.